ابراهيم دياز حتى حد ما يشك فيه انه موهبة كروية كبيرة ياسر. شنو اللي قدمه عام ناول؟ كان حاسم عام ناول مع الريال في عديد المباريات. هل انه titulaire ولا؟ ماهوش titulaire لكن كان حاسم. دياز اولا في ساهم في متفق معك، متفق معك. ماهوش titulaire à part entière، اما كان لاعب مهم جدا وبدل برشا برشا ماتشات. متفق معك، ماهوش titulaire في الريال. قول لي الريال ماهوش titulaire. اشرف حكيمي لاعب افضل ظهير ايمن انا نعتبره في العالم، شنو هو الاضافة اللي اعطاها على المستوى؟ موجود هو على الاقل في ال liste. موجود في ال liste. رحيمي افضل لاعب في اسيا، جاب للعين، نحى كريستيانو رونالدو طيحه، نحى الهلال وما ادراك من الهلال وحده طيحهم زوز quart de finale و finale، ويهز كاس اسيا وحده مع احترامي للبقيه، ويهز المنتخب المغربي في مشاركة تاريخية في الاولمبياد. Donc هو يستحق الجائزة حسب bien sûr واحد، bien sûr. تحب الارقام والمردود والاهداف. واضح، المردود والاهداف. كان تحبوا نمشيو بالاسامي، هذا يلعب في باريس سان جيرمان وهذا في الريال، هذيك موضوع اخر. انا استغرب عدم وجود وكان تمشي كما قلت انت بال vote نتاع الجمهور تو ياخذها. لا، على الاقل دياز يكون موجود في ال liste. لا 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 لا، بس هذه قلت لك اذا كان على حسب راي هالر حتى على الرمزية نتاع ال titre وبتاع. واللي صار الكل. باهي، انا استغرب عدم وجود محمد سليتي في ال liste هذه. في يزيها يزيها. ما حبش محمد.